في الباست فلورا الجميلة الحلوة دي. بس ب2 بيضة بس، وطلعت بالطريقة الحلوة دي. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسونيش في المشاهدة والمتابعة عشان يوصلكم كل جديد مني. واقول لكم يلا بينا نشوف الطريقة ونسمي على رسولنا الكريم ونقول بسم الله. مساء الخير عليكم، مساء الخير على احلى متابعين. النهاردة هنعمل باستا فلورا. بتتعمل دي سهلة قوي. انا عندي 2 بيضة ايتام في التلاجة من البيض الكبير، وكنز البيض الايام دي عشان غالي جدا. تعالوا نبدأ ونقول بسم الله ونقول المقادير بتاعتنا. المقادير: كوباية الا ربع سكر ناعم مخرز اللي عندك بس تضربيه حلو، وزيهم كوباية الا ربع سمنة. هي طلع انا حطيتها اكتر من كوباية الا ربع، بس المقادير الصح. ممكن ابقى ازود عليهم دقيق. انا لما حطيت فمش معقولة قلت هرجعها تاني بقى، خليها هي ونسيبها. خلاص كده، يعني هي المفروض كوباية الا ربع كوباية الا ربع. تضربيهم كويس جدا جدا. هي الحكاية سهلة جدا جدا يعني برضه. خلاص كده، نركن كوباية السمنة، وهنا البيض احط عليه الفانيليا. الفانيليا اهي، والخل وانا بحط البيض. تمام. 3 كوبايات دقيق. انا عايزة تاني هحط لان السمنة كتيرة. ذرة ملح. معايا هنا بيكنج باودر بتاخد اقل من معلقة صغيرة، ما بتاخدش كتير. خلاص نبدأ ونسمي ونضرب استنى ما اجيب بقية المضرب وارجع لكم تاني. نضرب عشان السكر ناعم، لازم تبوشيه كده جامد من بالسمنة عشان ما يطرش منك. خليه يشرب السكر كويس قوي وبعد كده تضربيه. تمام كده. بصي اهو شرب كده عشان السمنة كمان كتيرة. وانا حاطه كوبايه الا ربع سكر. ليه؟ عشان فيه مربى، خلي بالكم عشان ما يبقاش حلو في حلو. خلاص اضرب بقى مع وسم الله ارجع لكم تاني. خليتها كريمي خالص خالص بالطريقه دي. انزل بقى بيضه بيضه. بسم الله بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. اختفت البيضه الاولانيه، حطيت التانية. هحط الخل غطاه وقع. مش عارفه ايه حكايه النهارده، مش مشكله. اغسله عشان احط، هو مفيهوش. هحط بتاع معلقه كده. خلاص. الخل بيخلي العجينه حلوه جدا يا جماعه، حتى لو عملتيه في العيش كده يا جماعه. بصوا الحلاوه كريمه خالص يعني. بصوا اهي، هي هتاخد اكتر يعني من الدقيق زي ما انا قلت، هتاخد اكتر. هنعمل ايه هنا؟ هننزل هنا على الدقيق. انا حاطه ذره ملح. هنزل البيكنج باودر. مش هحط المعلقه الصغيره كامله، لا هحط اقل. حطيت بتاع اكتر من نص معلقه، حاجات بسيطه اهو عشان يبقى ايه مظبوط كده. خلاص نشيل الحاجات دي بقى كده واحللهم كويس. ودي جنبنا التاني، لو عوزت هحط تاني. خلاص كده نبدأ بقى نسمي الله وانزله. ومش هنزل كل الدقيق، مش هنزل كل دقيق مرة واحدة، حبة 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 اهو. وهاتي من تحت لفوق زي عملة الكيكة. خلاص كده خلصت كده. خدت يعتبر نص كيلو دقيق. هاخد منه كده وافرد زي ما انا عايزه افرد كده. عايزه تفرديه بره وتقدري تحطيها ماشي. تمام. هفرد بقى العجينه وخلصها يا جماعه اهي. وتعملي حروف ليها حتى لو صينيه مش مشرشبه. تمام. وخليها رفيعه، مش خليهاش تخينه اهي الطريقه دي. والباقي بقى ده اللي بزوق بيه. تمام. احط بقى المربى. بسم الله. المربى دي اللي انا عاملاها خفيفه للحاجات اللي كده يعني، مش مجمدها كتير.
عاملاه زي صوص الفراولة. الطريقة اهي كده. خلص وارجع لكم تاني. بس انا فردت على ورق، على كيس نايلو وبعملها، بس هي بتتقطع بسرعة يعني. نوصلها ببعض كده. خلاص كده. بص اهي، هوصلها بقى ببعضيها، الحتت اللي اتقطعت اوصلها ببعض. نكملها بقى تاني، نعدلها واوريها لكم ازاي بتتعمل. في حته تانية اهي. نطوي الكيس وبنفردها، بنفرد كمان كده، نحطها في النص عشان تتفرد. اهي بنفردها كده. خلص وارجع لكم. بص هنا خلصتها. بصوا الجمال هنا اهي. الطريقه الحلوه دي هدخلها بقى الفرن. الحم بقى الحتت المفتحه، ادخلها الفرن واوريها لكم. ايه رايكم بقى بعد ما طلعت؟ بصوا الجمال. يعني انا هقلبها بقى. بتطلع عشان سخنه مش قادره اقلبها، ممكن تتقطع مني. بس الجمال حلو قوي قوي بصراحه، ريحتها حلوه قوي. ايه رايكم في الطريقه دي؟ طريقه سهله قوي، زي طريقه عملة البسكوت او حاجات، في حاجات ياما قوي العجينه دي بتمشي معاها. اتمنى تجربوها، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في المشاهده والمتابعه عشان يوصلكم كل جديد مني. واقول لكم الى اللقاء في فيديو جديد في مطبخ ماما سوسو. باي باي.